شنو اليوم ايش عجب؟ وانت جاي بالفاتحة قلت خلينا نحش البيت. ما هو انت ما تسوين. هلو. وش دعوه؟ انت وين كنت؟ وين كنت؟ حط كانونه، وين كنت؟ كان ما قلت لامه خليني اجيب لها شوية. يا انا عمتي. ها شوف، هم وازتني، باوع، هم اقول لك هي ليش تجي هنا؟ تجي على مود. تعارك. شنو المشاكل؟ انا كان ودي يجيب لي. شوف حطت روحها. كان ودي يجيب لي الولد. شنو كانونه يريد يجيب لك الولد؟ كانونه مال مرض، مال مرض. يا اسم الله، خليها لك. شوف شوف، خليها لامك، باوع تغيظني، هي تجي هنا. لا لا، انا صوتي يلا يمشي، وديني وديني. يلا. انت بس انت العركه على مو شنو؟ على مو كانونه؟ هي مرت علي ليش؟ على مو تعاركني وتروح. هي اجتني. هسه جيت اشوفهم انا، بس هي فعلا المشكلة على هسه هاي الكانونه سوت عركة، هاي الكانونه. اي لامك، شنو يعني؟ كان انت مو بالبداية عبالكم حلويات؟ مو حلويات، هي مال مرض. خليها لامك. توم جيري محظوظة مبروكه توم جيري. انا صوتي انا اصلا هناك نايم بالمستشفى احسن لي. جابني عليكم.